السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المتابعين، أسعد الله مساءكم بكل خير. مباراة كانت كبيرة جدا بين الأهلي والزمالك في كأس السوبر الإفريقي. وطبعا عارفين المباراة دي كانت مباراة يعني نعتبرها من المباراة مهمة جدا، كانت بين الفريقين في عز وفي أوج قوتهم سنة 1994. واحنا عارفين انه الأهلي وقتها كان قوة كبيرة جدا وكان فيه لعيبة كبار، والزمالك أيضا كان قوة كبيرة جدا وكان هو بطل دوري أبطال أفريقيا، والأهلي كان بطل كأس الكؤوس الأفريقية. المباراة طبعا كانت مقامة في جوهانسبرج في جنوب أفريقيا. طبعا الكوره دي يا جماعه كانت كوره غريبه جدا. الكوره دي على فكره ياسر ريان كان منطلق من ناحيه الشمال، وبعدين طبعا هو وقف بالكوره وبعدين حب يرجع مره ثانيه علشان يراوغ اللاعب اللي جاي من ورا اللي هو ايمانويل امونيكي زكا. شوفوا اهو ياسر ريان طبعا عارفينه، بسم الله ما شاء الله، كان من لعيبه الصراع جدا جدا، وكان بيسموه جناح الطائر. طبعا هنا ياسر ريان عشان خاطر لقى ان في يعني لعيبه موجودين الناحيه الشمال ومش هيقدر يعدي ويتخطاهم، علشان كده بدا يفكر ان هو يرجع بالكوره ويبدا يدخل في نص الملعب. طبعا هنا ايمانويل امونيكي جاي بسرعه كبيره جدا، جاي مندفع. شوف عمل ايه. طبعا هنا ياسر ريان لعب الكره من تحت رجله، كوبري جميل قوي قوي قوي. طبعا هنا ايمانويل امونيكي شال ياسر ريان من الارض شيل، يعني قطمه قطمه ملهاش حل، يعني دخول عنيف جدا جدا من اللاعب ايمانويل امونيكي، والحكم وقتها ما حسبش غير فاول وادى انذار اصفر لايمانويل امونيكي. شوف بقى الكره اللي بعدها على طول. الكره دي محمد يوسف على فكره خد الكره من ياسر ريان، ومحمد يوسف لما جه يطلع من اللاعب اللي في الوينج اليمين اللي هي الزمالك اشرف يوسف وقتها. طبعا اشرف يوسف قدر ان هو يخطف الكوره من محمد يوسف، لكن اشرف يوسف اتكعبت الكوره تحت رجله فاخدها محمد يوسف مره ثانيه. محمد يوسف استحوذ على الكوره وجه ينطلق. طبعا اشرف يوسف اعاق محمد يوسف اللي كان رايح ناحيه المرمى، لكن طبعا الاعاقه باينه اهي، تخيلوا، والحكم قريب، الإعاقة باينة والحكم قريب، والحكم احتسب ضربة حرة مباشرة للنادي الأهلي من ناحية الشمال. بعدها على طول طبعا الحكم تحرك بطريقة غريبة جدا وراح ناحية الحكم المساعد، ورجع مرة تانية وراح رفع الكارت الأحمر في وجه محمد يوسف. الكل تفاجأ، الكل قاعد يقول هو إيه الحكاية؟ هو الإنذار ده ليه؟ هو ليه ادى انذار احمر؟ اصلا هو خد انذار ليه؟ احمر ولا اصفر؟ هو خد اصلا انذار ليه؟ هل حصل احتكاك؟ هل الحكم المساعد اللي موجود على بعد حوالي 40 ياردة من محمد يوسف واللاعب اشرف يوسف سمع مثلا لفظ خارج من محمد يوسف وبالتالي طلب الحكم علشان خاطر يقول له انه في مشكله ما ضد محمد يوسف، وبالتالي حسب الانذار دوت اداله طرد مباشر؟ مش ممكن بصراحة، حاجة كانت وهمية جدا، والجميع قاعد يخبط كف على كف. واعتقد انه هذه المباراة فعلا يعني لما فاز الزمالك 1-0 اعتقد الاهلي بصراحة خسرها نتيجة هذا الطرد، لان الطرد ده يا جماعة كان في بداية الشوط الثاني من المباراة، والاهلي كان مسيطر على المباراه بشكل كويس قوي وكان بيلعب بشكل طيب جدا على النادي الزمالك، لكن طبعا المباراه انتهت بفوز الزمالك بهدف لا شيء. وعلى فكره حكم المباراه ده تحديدا تم ايقافه من الاتحاد الافريقي وتم شطبه تماما من سجلات التحكيم، لانه كان حكم يعني ثبتوا عنه انه هو حكم مرتشي. لذلك طبعا بنقول انه يعني هذه المباراه وهذا الانذار يمكن من ضمن الانذارات الغريبه والعجيبه اللي المفروض تدخل موسوعه جينيز العالميه. أشكركم وسعدت بكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.